السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الأحبة، أسأل الله جل وعلا في هذا اللقاء المبارك أن يجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، لا شك أن مثل هذه المجالس مجالس عظيمة يباهي بها الله جل وعلا ملائكته سبحانه وتعالى. فأنتم أيها الأحبة في هذه الليلة تجلسون على مائدة من موائد الذكر، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما جلس قوم في بيت من بيوت الله إلا حفتهم الملائكة ونزلت عليهم الرحمة، ومعنى الحديث وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم الملائكة، ويقال لهم في معنى الحديث: قوموا مغفورا لكم قد بدأت سيئاتكم حسنات. فهذه المجالس أيها الأحبة من المجالس العظيمة التي يحرص العبد على الجلوس فيها، لو ما يستفيد إلا قول الله، قول النبي صلى الله عليه وسلم: قوموا مغفورا لكم فقد بدلت سيئاتكم حسنات. فكم نذنب وكم نخطئ أيها الأحبة، فنحن بحاجة إلى المغفرة وإلى الاستغفار وإلى التوبة إلى الله جل وعلا. حديثي إليكم أيها الأكارم هو عن فضل الاستغفار، هذه العبادة العظيمة التي لا تحتاج منا أيها الأحبة إلى مزيد من المشقة، وإنما هي عبادة باللسان، وفيها من الفضل العظيم والأجر العظيم. لو يعلم العبد أيها الأحبة ما له من الفضل عند الله جل وعلا للازم الاستغفار وداوم عليه. لماذا الاستغفار أيها الأحبة؟ الاستغفار أولا هو سنة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. آدم عليه السلام عندما خرج من الجنة هو وأمنا حواء قالا: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن الخاسرين. نوح عليه السلام قال لقومه: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. اسمعوا إلى النتائج أيها الأحبة: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. موسى عليه السلام عندما قتل القبطي قال: رب اغفر لي، قال: رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. إبراهيم عليه السلام كان كثير الاستغفار صلوات الله وسلامه عليه. نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كان كثير الاستغفار. يقول عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول: كنا نعد في مجلس النبي صلى الله عليه وسلم كان يستغفر في المجلس 100 مرة. ومن هو أيها الأحبة؟ النبي صلى الله عليه وسلم الذي عصمه الله جل وعلا، فهو معصوم صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك يستغفر الله جل وعلا. حتى في الحديث يقول صلى الله عليه وسلم: إنه ليغان على قلبي
يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في شرح هذا الحديث: معنى يغان على قلبي أي يشعر صلى الله عليه وسلم بالهم والغم وضيقة الصدر صلى الله عليه وسلم، ربما ما يعتريه من هم الدعوة ومن الأذى الذي يجده أيها الأحبة من الكفار. يقول صلى الله عليه وسلم: إنه ليغان على قلبي فأستغفر الله 100 مرة. 100 مرة يستغفر صلى الله عليه وسلم. في الحديث الآخر أنه كان يستغفر 70 مرة، والسبعين عند العرب إذا أرادوا بالسبعين أرادوا به العدد الكثير، وإلا فالنبي صلى الله عليه وسلم يستغفر الله جل وعلا ويداوم صلى الله عليه وسلم على الاستغفار. إذن أيها الأحبة، هذه العبادة العظيمة لا نزهد فيها ولا نفرط فيها، فهي أولا عبادة يحبها الله جل وعلا، فإن الله سبحانه وتعالى يحب المستغفرين ويحب التوابين سبحانه وتعالى. ولذلك الله جل وعلا ماذا قال عن الذين يستغفرون ربهم؟ الله جل وعلا يقول: إن العباد الذين يستغفرون الله سبحانه وتعالى بالأسحار هم الذين يحبهم الله جل وعلا، الذين إذا قاموا بين يدي الله جل وعلا بالأسحار استغفروا الله سبحانه وتعالى وذكروا الله جل وعلا وأنابوا إلى الله سبحانه وتعالى. إذن هذه عبادة أيها الأحبة يحبها الله جل وعلا. أيضا الإنسان أيها الأحبة يعتريه في هذه الحياة من الغم والهم والنكد والهموم والغموم، فلذلك يجد أيها الأحبة في الاستغفار مخرجا وفرجا لما يلم به. واسمعوا إلى حديث النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من لازم الاستغفار أي من داوم عليه جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. أعطيكم قصة أيها الأحبة عن نتائج الاستغفار أو عن فضل الاستغفار، من النتائج العجيبة التي الإنسان، وهذا لا نشك فيه، الله سبحانه وتعالى كريم سبحانه وتعالى، لكن الله جل وعلا يكرم عباده سبحانه وتعالى، والعباد يرون هذا الفضل الذي يتحقق من الله سبحانه وتعالى. أحد الناس أيها الأحبة، وذكر هذه القصة أحد المشايخ، كان رجل فقير لدرجة أنه ما استطاع يسدد حتى فاتورة الكهرباء. ذهب إلى أحد أصحاب العقارات وعرض عليه فقره وما ألم به من حاجة، فقال: والله يا أخي أنا ما عندي شيء أعطيك إياه، أنا قاعد فاتح هذا المكتب، ولكن أبدلك على علاج أو بدلك على أمر بإذن الله أن ينقضي ما عنك دينك أو ما أهمك. فقال: وما هو؟ قال: عليك بالاستغفار. قال: الاستغفار؟ قال: نعم عليك بالاستغفار. ذهب هذا الرجل وأخذ بهذه الوصية ولازم الاستغفار، وجلس فترة يستغفر الله جل وعلا، لا يفتر عن هذا الاستغفار. يوم من الأيام خرج وهو في الطريق فإذا بامرأة ومعها ابن لها، جت سيارة تريد تصدم الولد، فما كان منها أيها الأحبة إلا أن أخذ بيد الولد وأنقذه مباشرة، ثم دهسته السيارة ودخل في الغيبوبة في العناية المركزة. ثم إن أم هذا الولد لم تنسى معروف هذا الرجل، ذهبت إلى المستشفى وسألت عنه عن حاله، فقالوا لا زال في غيبوبة. استمرت مع هذه الغيبوبة، وهذه المرأة بعد كل فترة تعاوده حتى أفاق بعد مدة، فأتت إليه وقالت: أنا أم الولد الذي أنقذته من الحادث.
وأنا أتيت أكافئك، اطلب ما تريد. قال: أنا ما عملت شيء، هذا الأمر لوجه الله جل وعلا، ما أريد شيء. فألحت عليه أيها الأحبة، وتبين أن هذه المرأة امرأة صاحبة يعني ثراء من عائلة ثرية. فذهبت أيها الأحبة وأفرقت قصرا كاملا باسم هذا الرجل. ثم ذهب هذا الرجل إلى صاحب الوصية اللي أوصاه، صاحب مكتب العقار، قال: تذكر يوم وصيتني بملازمة الاستغفار؟ هذه النتيجة حققها الله جل وعلا، بيع لي القصر. فباع لها القصر أيها الأحبة، وفتح الله جل وعلا عليه واستغنى. الشاهد أيها الأحبة أن الإنسان لا يستغرب مثل هذه الحقائق، فضل الله جل وعلا واسع. وحتى لو الإنسان لم يستجاب له في الدنيا، فإن العبد أيها الأحبة لا يخلو حاله من ثلاثة أحوال: إما أن يستجاب له ويرى بشرى ما استجيب له في هذه الدنيا، أو أن يدفع الله جل وعلا عنه بلاء قد يصيبه، أو يدخر الله جل وعلا له في الآخرة، وما عند الله خير وأبقى. إذن أيها الأحبة، الإنسان يستغفر الله جل وعلا ولا يفتر عن الاستغفار. والاستغفار له صور كثيرة وردت في السنة أيها الأحبة، منها قول المصطفى صلى الله عليه وسلم: أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو وأتوب إليه، استغفر الله العظيم الحليم الذي لا إله إلا هو وأتوب إليه. أيضا سيد الاستغفار. فالإنسان يداوم أيها الأحبة على الاستغفار وعلى الإكثار من ذكر الله جل وعلا. ففي الحديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم عندما طلبه أحد الصحابة وصية، قال له: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. فالاستغفار أيها الأحبة هو باب عظيم وعبادة عظيمة. قد الإنسان يغفل عن ذكر الله سبحانه وتعالى، لكنه عندما يستشعر يعني الأجور المترتبة على هذا الأمر، فإنه أيها الأحبة يداوم ويكثر من الاستغفار. أسأل الله جل وعلا أن يجعلنا وإياكم من الذاكرين الشاكرين. الحسن البصري العالم الجليل، أتاه أحد الناس يسأله، قال: يا إمام، أشكو إليك الفقر. قال له: استغفر الله. أعطاه العلاج على طول. قال له الآخر: يا إمام، أشكو عدم الولد. قال له: استغفر الله. قال له آخر: نشتكي يا إمام جدب المطر، جدب الأرض، الأمطار لم يأتينا المطر، الأرض جفت. فقال له: استغفر الله. فقيل له في ذلك: سألوك ثم دليتهم على الاستغفار. قال: لم تقرأوا قول الله جل وعلا: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. وأختم أيها الأحبة بقصة عمر رضي الله تعالى عنه. يوم من الأيام خرج يستسقي بالناس، فما زاد عن الاستغفار رضي الله تعالى عنه. قيل له في ذلك، قال: إني قد استنزلت الماء بمجاديح السماء. ثم تلا عليهم قول الله جل وعلا كما ذكرنا في سورة نوح: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. الآية. أسأل الله جل وعلا بمنه وكرمه أن يجعلنا وإياكم من عباده الذاكرين الشاكرين. أسأله جل وعلا في هذه الساعة أن يغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا في جمعنا هذا أجمعين، وهب المسيئين منا للمحسنين برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واحم حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين بتوفيقك وأيده بتأييدك، اللهم وفقه ولي عهده لما فيه صلاح البلاد والعباد. اللهم هيئ لهم البطانة الصالحة الناصحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لنا ولهم وتب علينا وعليهم. شكر الله استماعكم وإنصاتكم، وأسأل الله جل وعلا أن يغفر لي ولكم. هذا والله أعلى وأحكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.